بابا شو ايش بيك؟ حطي مناديل، حطي عن جد، شو ايش بيك؟ علمها ما قرفك. ايش في؟ بابا التلات مي. sorry. طيب زكي. بعدين كل هالقد مزراب شلالات نياجارا عندك؟ انت شوف ال option الاول، ال option الاول احسن. فيك يا حل عم شكلي. قومي من هون. بابا ايش في؟ قومي من هون يا عم بشتغل بابا، شو ايش بك انت؟ عن جد مزريب مزراب؟ ابو شكلك ما اخلص منك انت، ما اخلص منك، روحي.